الحمد لله الذي ليس لقضائه دافع ولا لعطائه مانع ولا كصنعه صنع صانع وهو الجواد الواسع فطر أجناس البدائع وأتقن بحكمة الصنائع لا تخفى عليه الطلائع ولا تضيع عنده الودائع جازي كل صانع ورائش كل قانع وراحم كل ضار ومنزل المنافع والكتاب الجامع بالنور الساطع وهو للدعوات سامع وللكربات دافع وللدرجات رافع وللجبابرة قامع فلا إله غيره ولا شيء يعدله وليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللطيف الخبير وهو على كل شيء قدير. اللهم إني أرغب إليك وأشهد بالربوبية لك مقرا بأنك ربي وأن إليك مردي ابتدأتني بنعمتك قبل أن أكون شيئا مذكورا وخلقتني من التراب ثم أسكنتني الأصلاب آمنا لريب المنون واختلاف الدهور والسنين فلم أزل ضاعنا من صلب إلى رحم في تقادم من الأيام الماضية والقرون الخالية لم تخرجني لرافتك بي ولطفك لي وإحسانك إلي في دولة أئمة الكفر الذين نقضوا عهدك وكذبوا رسلك لكنك أخرجتني للذي سبق لي من الهدى الذي له يسرتني وفيه أنشأتني ومن قبل ذلك رأفدني بجميل صنعك وسوابغ نعمك فابتدأت خلقي من مني يمنى وأسكنتني في ظلمات ثلاث بين لحم ودم وجلد ولم تشهدني خلقي ولم تجعل إلي شيئا من أمري ثم أخرجتني للذي سبق لي من الهدى إلى الدنيا تاما سبيا وحفظتني في المهل طفلا صبيا ورزقتني من الغذاء لبنا مريا وعطفت علي قلوب الحواضن
وكفلتن الأمهات الرواحم وكلأتني من طوارق الجان وسلمتني من الزيادة والنقصان فتعاليت يا رحيم حتى إذا استهللت ناطقا بالكلام أتممت علي سوابق الإنعام وربيتني زائدا في كل عام حتى إذا اكتملت فطرتي واعتدلت مرتي أوجبت علي حجتك بأن ألهمتني معرفتك وروعتني بعجائب حكمتك وأيقظتني لما درت في سمائك وأرضك من بدائع خلقك ونبهتني لشكرك وذكرك وأوجبت علي طاعتك وعبادتك وفهمتني ما جاءت به رسلك ما جاءت به رسلك ويسرت لي تقبل مرضاتك ومننت علي في جميع ذلك بعونك ولطفك ثم إذ خلقتني من خير الثرى لم ترض لي يا إلهي نعمة دون أخرى ورزقتني من أنواع المعاش وصنوف الرياش بمنك العظيم الأعظم علي وإحسانك القديم إلي حتى إذا أتممت علي جميع النعم وصرفت عني كل النقم لم يمنعك جهلي وجرأتي عليك أن دللتني إلى ما يقربني إليك ووفقتني لما يزلفني لديك فإن دعوتك أجبتني وإن سألتك أعطيتني وإن أطعتك شكرتني وإن شكرتك زدتني كل ذلك إكمالا لأنعمك علي وإحسانك إلي فسبحانك سبحانك من مبدئ مهيد حميد مجيد وتقدست أسماؤك وعظمت آلاؤك فأي نعمك يا إلهي أحصي عددا وذكرا أم أي عطاياك أقوم بها شكرا وهي يا رب أكثر من أن يحصي العادون أو يبلغ علما بها الحافظون ثم ما صرفت ودرأت عني اللهم من الضر والضراء أكثر مما ظهر لي من العافية والسراء أشهد يا إلهي بحقيقة إيماني وعقد عزمات يقيني وخالص صريح توحيدي وباطن مكنون ضميري و
وعلائقهم مجاري نور بصري وأسارير صفحة جبيني وخرق مسارب نفسي وخداري ثمار نئرنيني ومسارب سماخ سمعي وما ضمت وأطبقت عليه شفتاي وحركات لفظ لساني ومغرز حنك فمي وفكي ومنابت أضراسي ومساغ مطعمي ومشربي وحمالة أم رأسي وبلوء فارق حبائل عنقي وما اشتمل عليه طامور صدري وحمائل حبل وتيني بنيات حجاب قلبي وأفلاد حواشي كبدي وما حوته شراسي فأضلائي بحقاق مفاصلي حقاق مفاصلي وقبض عواملي وأطراف أناملي ولحمي ودمي وشعري وبشري وعصبي وقصبي وعظامي ومخي وعروقي وجميع جوارحي ومن تسج على ذلك أيام رضائي وما أغلت الأرض مني ونومي ويغبتي وسكوني وحركات ركوعي وسجودي لو حاولتم واجتهدت مدى الأعصار والأحقاب لو عمرتها أن أؤدي شكر واحدة من أنعمك ما استطعت ذلك إلا بمنك الموجب علي به شكرك أبدا جديدا وثناء طارفا عتيدا أجل ولو حرصت أنا والعادون من أنامك أن تحصي مدى إنعامك سالفه وآنفه ما حسرنا عددا ولا أحصيناه أمدا أيهات أنا ذلك وأنت المخبر في كتابك الناطق والنبأ الصادق وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها صدق كتابك اللهم وإن باؤك وبلغت أنبياءك ورسلك ما أنزلت عليهم من وحيك وشرعت لهم وبهم من دينك غير أني يا إلهي أشهد بجهدي وجدي ومبلغ طاقتي ووسعي وأقول مؤمنا موقنا الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا فيكون موروثا ولم يكن له شريك في ملكه فيضاده فيما ابتدى ولا ولي من الذل فيرفده فيما صنع فسبحانه سبحانه لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا وتفطرتا سبحان الله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الحمد لله
حمدا يعادل حمد ملائكة المقربين وأنبيائه المرسلين. فصلى الله على خيرته محمد خاتم النبيين وآله الطيبين الطاهرين المخلصين وسلم. اللهم اجعلني أخشاك كأني أراك وأسعدني بتقواك ولا تشغلي بمعصيتك وخر لي في قضائك وبارك لي في قدرك حتى لا أحب تعجيل ما أخرت ولا تأخير ما أجلت. اللهم اجعل غناي في نفسي واليقين في قلبي والإخلاص في عملي والنور في بصري والبصيرة في ديني ومتعني بجوارحي واجعل سمعي وبصري الوارثين مني وانصرني على من ظلمني وأرني فيه ثاري ومآربي وأقر بذلك عيني. اللهم اكشف كربتي واستر عورتي واغفرني خطيئتي واخسأ شيطاني وفك رهاني واجعل لي يا إلهي الدرجة العليا في الآخرة والأولى. اللهم لك الحمد كما خلقتني فجعلتني سميعا بصيرا ولك الحمد كما خلقتني فجعلتني خلقا سبيا رحمة بي وقد كنت عن خلقي غنيا. رب بما برأتني فعدلت فطرتي رب بما أنشأتني فأحسنت صورتي رب بما أحسنت إلي وفي نفسي عافيتني رب بما خلقتني ووفقتني رب بما أنعمت علي فهديتني رب بما أوليتني ومن كل خير رب بما أطعمتني وسقيتني رب بما أغنيتني وأغنيتني رب بما أعنتني وأعززتني رب بما ألبستني من سترك الصافي ويسرت لي من صنعك الكافي. صل على محمد وآل محمد فأعني على بوائق الدهور وصروف الليالي والأيام ونجني من أهوال الدنيا وكربات الآخرة واكفني شر ما يعمل الظالمون في الأرض. اللهم ما أخاف فاكفني وما أحذر فقني وفي نفسي وديني فاحرسني وفي سفري فاحفظني وفي أهلي ومالي فاخلفني وفيما رزقتني فبارك لي
وفي نفسي فذللني وفي أعين الناس فعظمني ومن شر الجن والإنس فسلمني وبذنوبي فلا تخضعني وبسريرتي فلا تخزني وبعملي فلا تبتلني ونعمك فلا تسلبني وإلى غيرك فلا تكلني. إلهي إلى من تكلني؟ إلى قريب فيقطعني أم إلى بعيد فيتجهمني؟ أم إلى المستضعفين لي وأنت ربي ومليك أمري؟ أشكو إليك غربتي وبعد داري وهواني على من ملكته أمري. إلهي فلا تحلل علي غضبك فإن لم تكن غضبت علي فلا أبالي سواك. سبحانك غير أن عافيتك أوسع لي فأسألك يا رب بنور وجهك الذي أشرقت له الأرض والسماوات وكشفت به الظلمات وصلح به أمر الأولين والآخرين أن لا تميتني على غضبك ولا تنزل بي سخطك. لك العتبى لك العتبى حتى ترضى لك العتبى لك العتبى حتى ترضى. قبل ذلك لا إله إلا رب البلد الحرام والمشعر الحرام والبيت العتيق الذي أحللته البركة وجعلته للناس أمنا. يا من عفا عن عظيم الذنوب بحلمه يا من أسبغ النعماء بفضله يا من أعطى الجزيل بكرمه يا عدتي في شدتي يا صاحبي في وحدتي يا غياثي في كربتي يا ولي في نعمتي. إلهي يا إلهي وإله آبائي إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ورب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل ورب محمد خاتم النبيين وآله المنتجبين ومنزل التوراة والإنجيل والزبور والفرقان ومنزل كافها يا عين صاد وطه وياسين والقرآن الحكيم. أنت كهفي حين تعيني المذاهب في سعتها وتضيق بي الأرض برحبها ولولا رحمتك لكنت من الهالكين. وأنت مغيل عثرتي ولولا سترك إياي لكنت من المفضوحين. وأنت مؤيدي بالنصر على أعدائي ولولا نصرك إياي لكنت من المغلوبين.
يا من خس نفسه بالسمو والرفع فأولياؤه بعزه يعتزون. يا من جعلت له الملوك نير المذلة على أعناقهم فهم من سطواته خائفون. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور وغيب ما تأتي به الأزمنة والدهون. يا من لا يعلم كيف هو إلا هو، يا من لا يعلم ما هو إلا هو، يا من لا يعلم ما يعلم إلا هو. يا من كبس الأرض على الماء وسد الهواء بالسماء، يا من له أكرم الأسماء، يا ذا المعروف الذي لا ينقطع أبدا، يا مقيد الركب ليوسف في البلد القفر ومخرجه من الجوب وجائله بعد العبودية ملكا، يا راده على يعقوب بعد أن ابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. يا كاشف الضر والبلوام عن أيوب وممسك يدي إبراهيم عن ذبح ابنه بعد كبر سنه وفناء عمره. يا من استجاب لزكريا فوهب له يحيى ولم يدعه فردا وحيدا، يا من اخرج يونس من بطن الحوت، يا من فلق البحر لبني اسرائيل فانجاهم وجعل فرعون وجنوده من المغرقين، يا من ارسل الرياح مبشرات بين يدي رحمته، يا من لم يعجل على من عصاه من خلقه، يا من استنقذ السحرة من بعد طول الجحود وقد غدوا في نعمته يأكلون رزقه ويعبدون غيره، وقد حادوه ونادوه وكذبوا رسله. يا الله يا الله يا بدیع لا ند لک، یا دائما لا نفاد لک، یا حیا حین لا حی، یا محیی الموتا، یا من هو قائم على كل نفس بما كسبت، یا من قل له شکری فلم يحرمني وعظمت خطيئتي فلم يفضحني، برعاني على المعاصي فلم يشهرني، يا من حفظني في صغري، يا من رزقني في كبري، يا من أياديه عندي لا تحصى ونعمه لا تجازى،
يا من أردني بالخير والإحسان فأردته بالإساءة والإسيان، يا من هداني للإيمان من قبل أن أعرف شكر الامتنان، يا من دعوته مريضا فشفاني وأريانا فكساني وجائعا فأشبعني وعطشانا فأرواني وذليلا فأعزني وجاهلا فعرفني ووحيدا فكثرني وغايبا فردني ومغلا فأغناني ومنتصرا فنصرني وغنيا فلم يسلبني وأمسكت عن جميع ذلك فابتداني فلك الحمد والشكر، يا من أقال عثرتي ونفس كربتي وأجاب دعوتي وستر عورتي وغفر ذنوبي وبلغني طلبتي ونصرني على عدوي، وإن أعد نعمك ومننك وكرائم منحك لا أحصيها. يا مولاي أنت الذي مننت، أنت الذي أنعمت، أنت الذي أحسنت، أنت الذي أجملت، أنت الذي أفضلت، أنت الذي أكملت، أنت الذي رزقت، أنت الذي وفقت، أنت الذي أعطيت، أنت الذي أغنيت، أنت الذي أغنيت، أنت الذي آويت، أنت الذي كفيت، أنت الذي هديت، أنت الذي عصمت، أنت الذي سترت، أنت الذي غفرت، أنت الذي أغلت، أنت الذي مكنت، أنت الذي أعززت، أنت الذي أنت، أنت الذي عبدت، أنت الذي أيدت، أنت الذي نصرت، أنت الذي شفيت، أنت الذي عافيت، أنت الذي أكرمت، أنت الذي تباركت وتعاليت، فلك الحمد دائما ولك الشكر واصبا أبدا. ثم أنا يا إلهي، أنا يا إلهي المعترف بذنوبي فاغفرها، يا إلهي أنا الذي أسأت، أنا الذي أخطأت، أنا الذي هممت، أنا الذي جهلت، أنا الذي غفلت، أنا الذي سأوت، أنا الذي اعتمدت، أنا الذي تعمدت، أنا الذي بعدت،
وأنا الذي أخلفته، أنا الذي نكفته، أنا الذي أبررته، أنا الذي اعترفته بنعمتك علي وعندي، وأبوء بذنوبي فاغفرها لي. يا من لا تضره ذنوب عباده وهو الغني عن طاعتهم والموفق من عمل صالحا منهم بمعونته ورحمته. فلك الحمد إلهي وسيدي، إلهي أمرتني فعصيتك ونهيتني فارتكبت نهيك، فأصبحت لذا براءة لي فاعتذر، ولا ذا قوة فانتصر. فبأي شيء أستقبلك يا مولاي؟ أبسمعي أم ببصري أم بلساني أم بيدي أم برجلي أم برجلي؟ أليس كلها نعمك عندي وبكلها أتيتك يا مولاي؟ فلك الهجة والسبيل علي، يا من سترني من الآباء والأمهات أن يزجروني، ومن العشائر والأخوان أن يعيروني، ومن السلاطين أن يعاقبوني. ولو اطلعوا يا مولاي على ما اطلعت عليه مني إذا ما أنظروني، ولرفضوني وقطعوني. فها أنا ذا يا إلهي بين يديك يا سيدي، خاضع ذليل حسير حقير، لا ذو براءة فاعتذر، ولا ذو قوة فانتصر، ولا حجة فاحتج بها، ولا قائل لم أجترح ولم أعمل سوءا وما عسى الجهود. ولو جحدت يا مولاي ينفعني كيف وأنا ذلك وجوارحي كلها شاهدة علي بما قد عملت وعمل وعلمت يقينا غير ذي شك أنك سائلي من عظائم الأمور، وإنك الحكم العدل الذي لا تجور، وعدلك مهلكي ومن كل عدلك محرمي. فإن تعذبني يا إلهي فبذنوبي بعد حجتك علي، وإن تعف عني فبحلمك وجودك وكرمك. لا إله إلا سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله سبحانك إني كنت من الظالمين. همه نمیگن چرا؟ لا إله إلا سبحانك إني كنت من الموحدين. لا إله إلا سبحانك إني كنت من الخائفين. سبحانك إني كنت من الوجنين. لا إله سبحانك إني كنت من الخائفين.
الراجين. لا إله سبحانك إني كنت من الراغبين. سبحانك إني كنت من المهللين. سبحانك إني كنت من السائلين. لا إله إلا سبحانك إني كنت من المسبحين. شنو عرفات بجي. سبحانك إني كنت من المكبرين. سبحانك ربي ورب آبائي الأولين. اللهم هذا ثنائي عليك ممجدا وإخلاصي لذكرك موحدا وإقراري بآلائك مؤددا. وإن كنت مقرا أني لم أحصها لكثرتها وسبوغها وتباهرها وتقادمها إلى حادث ما لم تزل تتعهدني به معها منذ خلقتني وبرأتني من أول العمر من الإغناء من الفقر وكشف الضر وتسبيب اليسر ودفع العسر وتفريج الكرب والعافية في البدن والسلامة في الدين. ولو رفدني على قدر ذكر نعمتك جميع العالمين من الأولين والآخرين. ما قدرت ولا هم على ذلك. تقدست وتعاليت من رب كريم عظيم رحيم. لا تحصى آلاؤك ولا يبلغ ثناؤك ولا تكافى نعماؤك. صل على محمد وأتمم علينا نعمك وأسعدنا بطاعتك. سبحانك لا إله إلا أنت. اللهم إنك تجيب المضطر وتكشف السوء وتغيث المكروب وتشفي السقيم وتغني الفقير وتجبر الكبير وترحم الصغير وتعين الكبير. وليس دونك ظهير ولا فوقك قدير. وأنت العلي الكبير يا مطلق المكبل الأسير يا رازق الطفل الصغير يا عصمة خائف المستجير يا من لا شريك له ولا وزير. صل على محمد وآتني في هذه العشية أفضل ما أعطيت. وأنلت أحدا من عبادك من نعمة توليها وآلاء تجددها وبلية تصرفها وكربة تكشفها ودعوة تسمعها وحسنة تتقبلها وسيئة تتغمدها. إنك لطيف بما تشاء خبير
وعلى كل شيء اللهم إنك أقرب من دعي وأسرع من أجاب وأكرم من عصى وأوسع من أعطى وأسمع من سئل يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما ليس كمثلك مسؤول ولا سواك مأمول دعوتك فأجبتني وسألتك فأعطيتني ورغبت إليك فرحمتني ووثقت بك فنجيتني وفزعت إليك فكفيتني اللهم فصل على محمد عبدك ورسولك ونبيك وعلى آل الطيبين الطاهرين أجمعين وتمم لنا نعماءك وهنئنا عطاءك واكتبنا لك شاكرين ولآلائك ذاكرين آمين آمين. اللهم يا من ملك فقدر وقدر فقهر وعصي فستر واستغفر فغفر يا غاية الطالبين الراغبين ومنتهى أمل الراجين يا من أحاط بكل شيء علما ووسع المستقيمين رأفة ورحمة وحلما اللهم إنا نتوجه إليك في هذه العشية التي شرفتها وعظمتها بمحمد نبيك ورسولك وخيرتك من خلقك وأمينك على وحيك البشير النذير السراج المنير الذي أنعمت به على المسلمين وجعلته رحمة للعالمين اللهم فصل على محمد وآل محمد كما محمد أهل لذلك منك يا عظيم فصل عليه وعلى آله المنتجبين الطيبين الطاهرين أجمعين وتغمدنا بعفوك عنا فإليك عجت الأصوات بصنوف اللغات فاجعل لنا اللهم في هذه العشية نصيبا من كل خير تقسمه بين عبادك ونورا تهدي به ورحمة تنشرها وبركة تنزلها وعافية تجللها ورزقا تبسطه يا أرحم يا في هذا الوقت منجح
فرحينا مفلحينا مبرورين غانمين، فلا تجعلنا من القانتين، فلا تخلنا من رحمتك، فلا تحرمنا ما نؤمله من فضلك، فلا تجعلنا من رحمتك محرومين، فلا لفضل ما نؤمله من عطائك قانتين، فلا تردنا خائبين، فلا من بابك مطرودين. يا أجود الأجودين وأكرم الأكرمين، إليك أقبلنا موقنين، ولبيتك الحرام آمين قاصدين. فأعنا على مناسكنا وأكمل لنا حجنا وأعف عنا وعافنا، فقد مددنا إليك أيدينا، فقد مددنا إليك أيدينا، فهي بذلة الاعتراف مرسومة. اللهم فأعطنا في هذه العشية ما سألناك، واكفنا ما استكفيناك، فلا كافي لنا سواك، ولا رب لنا غيرك، ولا رب لنا غيرك، نابض فينا حكمك، محيط بنا علمك، عدل فينا قضاؤك، اقض لنا الخير واجعلنا من اهل الخير. اللهم اوجب لنا بجودك عظيم الاجر وكريم الذخر ودوام، واغفر لنا ذنوبنا اجمعين، ولا تهلكنا مع الهالكين، ولا تصرف عنا رأفتك ورحمتك يا ارحم الراحمين. دست خالی رو نشون بده. آمین. يا اللهم اجعلنا في هذا الوقت ممن سألك فأعطيت وشكرك فزدت وتاب إليك فقبلت وتنصل إليك من ذنوبه كلها فغفرتها له، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ونقنا وسددنا واقبل تضرعنا يا خير من سئل ويا أرحم من استرحم، يا من لا يخفى عليه إغماض الجفون ولا لحظ العيون، ولا ما استقر في المكنون، ولا من طوت عليه مضمرات القلوب. ألا كل ذلك قد أحصاه الموت ووسع روح الموت. سبحانك وتعاليت عما يقول الظالمون علوا كبيرا، تسبح لك السماوات السبع والأرضون ومن فيهن، وإن من شيء إلا يسبح بحمدك
فلك الحمد والمجد وعلو الجد يا وعلو الجد يا ذا الجلال والإكرام والفضل والإنعام والأياد الجسام وأنت الجواد الكريم الرؤوف الرحيم اللهم أوسع علي من رزقك الحلال وعافني في بدني وديني وآمن خوفي وأعتق رغبتي من النار اللهم لا تمكر بي ولا تستدرجني ولا تخدعني وادرع عني شر فسقة الجن والإنس يا أسمع الصامين يا أبصر يا أسمع يا أسرع الحاسبين يا أرحم الراحمين صل على محمد وآل محمد السادة الميامين وأسألك اللهم حاجتي إن آتيتنيها لم يضرني ما منعتني وإن منعتنيها لم ينفعني ما آتيتني أسألك فكاك رغبتي من النار أسألك لا شريك لك لك الملك ولك الحمد وأنت على كل شيء قدير يا رب Yeah.